Coucou le bled, j'espère que vous allez bien. Tout d'abord, merci beaucoup pour vos commentaires, pour vos messages. Vraiment, ça m'a fait énormément plaisir. Merci حتقتو فيا وحيت عجبكم داكشي اللي بغيت انا نبارطاجي معكم. ça m'a fait plaisir وعطاني واحد الشحنه فريمون باش ندير بوكو ديفور ونوصل لكم داكشي اللي انا تنحس به واللي تنبغي. دونك اليوم لا فيديو ديال اليوم غادي تكون اون فيت كماله ديال داكشي اللي بديناه قبل اللي هو لو بروغرام دي روبا دو لا سيمين. غنوريكم انا ما فاصون كيفاش انا كنديرو واللي تتخليك فريمون تتخليك بيان اورغانيزي، تتخلي لك الوقت باش ديري كاع داكشي اللي بغيتي اي سورتو ما تتخليكش ستريسي. لو موني دو لا سيمين قبل ما نبدا، اول حاجه غادي كيتبازا على 4. الاولى اللي هي لانفونتير، غادي نمشي نشوف الكوزينه شنو خاصها، غنشوف بلاصه الغافيتايمون، واش عندي القطاني، واش خاصني شي حاجه سكر شي حاجه، غنشوف الثلاجه اوسي واش خاصني دي فروي دي ليغوم ونقيد باش ماشي نشري على فاغل ونشري بزاف الحاجات واخا الحاجه عندي. ثاني حاجه غادي ندير ناخذ واحد لاجندا اللي غادي ندير فيها لي بلان اللي تعجبوني انا واللي تعجبوا وليداتي، واوسي لي بلان اللي ما كرهتش نديرهم اولا ما كرهتش نجربهم. هاد لي بلا بيان سور غادي يكونوا ديال الدجاج بوحديتهم، ديال اللحم بوحديتو، ديال الحوت بوحديتهم، بوتي ديجوني، غوتي، سوب، سالاد اي انسي دو سويت. هاد لاجوندا هادي بيان سور غتعاونكم دائما. ثالث حاجه اللي هو لو بلانينغ. لو بلانينغ انا عندي هنايا واحد جلي امبريمي، راه كاين سور انترنت تقدر تامبريميه، سينو كيف ما تقدر تكتبوا. انا اوبارافون كنت كنشد اجنده تنكتب فيها لاندي ماردي ماركادي جوسكا ساندي. دونك هاد لاجندا هادي اولا لو بروغرام تيكون فيها دو لاندي جوسكا ديمانش. كدير فيها باغ اكزومبل لي روبا اللي انا بغيتهم تكتبهم فيها هنايا. رابع حاجه بلا ما نطول عليكم اللي هما لي كورس، حيت الا ما كانوش لي كورس ما نقدروش نديروا هادشي كامل. دونك بلا ما نطول عليكم بقوا معايا، انا غنوريكم داكشي اون ديتاي. دونك فوالا البنات، تناخذ واحد الورقه تنكتبوا فيها داكشي اللي خاصنا، سي لانفونتير. مثلا كاع داكشي اللي انا لقيتو ناقص في الثلاجه ولا لقيتو ناقص في القطاني ولا داكشي كنكتبو بيان كوم يلفو. تندير هنايا قلت لك واحد لاجندا اللي انترنت. دونك هادشي فريمون كتبته هنايا باش نبارطاجي معكم وتشوفوه مزيان. دونك كنكتب باغ اكزومبل لو بلا اللي هو بحال مثلا بواسون، عندي ان بلا دو بواسون، شنو هو داكشي اللي كيعجبني. مثلا انا درت ساردين او فور بايلا، ساردين بولات، درت لي ساردين غري او فور اوسي، كروفيت. بون تقدر دير اي حاجه. هنايا لو بولي درت بروشي دو بولي ريزوتو سامبل، درت هنايا لا فيوند، درت لي لازان بولونيز. انا لا فيوند ما تعجبنيش بزاف، جينيرالمون انا لا فيوند تنحطو اون سول فوا بوندون 15 جور. دونك ما تعجبناش في الصراحه لا فيوند بزاف، ني انا ني مون ماري في الصراحه. هنايا درت لي سوب اللي غنقدر تاهم ما نعزلهم حيت حنايا ما كنتعشاوش. دونك كناخذوا سوا سوب سوا دي فروي، هادشي اللي كناخذو. انا تتعجبني بزاف حسوه ديال الشعير. دونك كو سا سوا بغيب زويته افيك دي غرين ولا مطيشه محكوكه هكا، وكندخل معاه لي بتي بوان. تندير هنايا ان فيلوتو ديال البوتيرون كورجيت، فريمون كيجي زوين. كديرو افيك اون كريم فريش وشويه ديال فرomage. هنايا درت لي بوتي ديجوني. دونك فريمون كتقدر تختار انت اللي بغيتي لي بوتي ديجوني اللي تعجبوك تفطر بهم، واشاك فوا كتالتيرني. باغ اكزومبل درت شي حاجه نهار الاثنين نقدر نديرها نهار الاربعاء انسي دو سويت. هنايا درت لي سناك. باغ اكزومبل شنو نقدر نصاوب في لو غوتي. دي فوا نقدر ناخذ غير دي فروي، دي فوا نقدر نصاوب بسبوسه. انا كتعجبني بسبوسه بزاف، واحد لو كيك اوسي ديال النخاله. دونك فوالا كتبت انا داكشي اللي بلوز او موان غادي يقدر يعجبني. هنايا لي سالاد اللي انا كنصاوب ديما، اللي تنحطهم دائما مع لي بلا. هكا كيبقى عندك كلشي اورغانيزي وما تتحاوليش راسك. غادي ندوزو لو بروغرام. باغ اكزومبل لو بروغرام عندي هنايا لو لاندي.
le lundi غنمشي نشوف les petits déjeuners par exemple من الاولين ياك j'espère معايا par exemple انا هنايا غادي ندير مثلا فطور اسبانيول par exemple voilà هاد الفطور اسبانيول انا نورمالمون تنديرو غير افيك لو بان غريي و اون طوماط محكوكه تنشد الثومه اوسي وحده هكا تنحكها على داك الخبز اللي تيكون غريي و تندير مع ان جو دورانج جينيرالمون لي اسبانيول تيديروا هكا بغيتي تراجوتي فوقها حتى شويه ديال دير فيها اومليت ديال البيض حتى كتجي زوينه دونك فوالا انا درت هنا فطور اسبانيول باغ اكزومبل لو ماردي غادي ندير غير لو بان باغ اكزومبل pain grillé avec accompagnement plus le thé. J'espère كتبتي ولا شويه ما مفهوماش دونك فوالا انا اختاريت هذا اللي ديجا كان عندي هنايا غنمشي اوسي باغ اكزومبل لو ماردي دونك حتى غنكمل انا الفطورات ديال توت لا سيمين صوبنا لو بروغرام ديال لو لاندي ما كاملاش جو بونس 2 دقائق 3 دقائق دونك كنبقى بحال هكا غادا حتى لو ديمانش هنا في هاد لي بيتيت نوت نقدر انا نكتب باغ اكزومبل انا جي انفي دو بريباري هاد لا سيمين اون غلاس ميزون نقدر نكتبها باغ اكزومبل دونك فوالا البنات كان هذا هو لو بروغرام دو لا سيمين اللي انا بارطاجيت معكم Donc voilà, normalement, généralement, le programme qu'on dira en fin de semaine. Donc le dimanche, qu'on dira le programme de la semaine prochaine. Donc j'espère يعجبكم وغير ما تعكزوش لا نقدر نقول لكم عاوتاني بان هذا الشيء هذا لو بروغرام راه ماشي غير اللي مزواج وعنده دار وعنده وليدات راه تقدر اوسي اون جون في تعلم راسها انها تكون اي سوي ان بروغرام دير ان بروغرام كوتيديان لي تاج اللي خصني ندير هذاك النهار واللي نقدر نغوبورتيهم كوم سا فريمون غيساعدك حتى من بعد مني ديري دارك ومني ديري وليدات وهادشي اللي كاين اي ميم غيعاون حتى ماماك وانتي الا كنتي انت بالدار فريمون ماما كتريحها بزاف الا جلستي انت وياها وقلتي لها اجي نديرو واحد لو بروغرام دي روبا دو لا سيمين ça va lui faire plaisir. Donc بلا ما نطول عليكم ميرسي بور فوز اتونسيون. دابا بغيت نوريكم واحد لاكتيفيتي اللي غنخدم مع ولادي اللي هي لا بانتور. علاش لا بانتور ديجا سي اون اكتيفيتي اللي كتعجب الدراري بزاف حيت فريمون تيخدموا فيها ليماجيناسيون ديالهم بزاف اي سورتو انا ولادي باقيين صغار دونك فريمون تتعلمهم لا موتريسيتي فيزيك تتعلمهم كيفاش يبقاو يتعاملوا مع لا بانتور كيفاش يتعاملوا سورتو مع ايدياتهم بزاف د الحاجات دونك جيسبر كو سا فا فو بلير ونقول لكم ا بيانتو. حيت هو الصغير دونك هنايا شديت ورقه بيضاء رسمت له لي فورم دائره ما كانش عندي باش نديرها دونك درتها بهادي هي بخي غنعطيه هنا واحد لي بحال لي زيتوكولون اي باش يلصقهم à l'intérieur. Donc Annie, tu prends celui-là et tu colles ça à l'intérieur. D'accord. D'abord l'activité pour Maria. خديت هنايا دي سكotch اللي عندي دي سكotch غادي ندير معاهم غادي ندير بهم بزاف ديال لي سيركل صغار وكبار
دونك هانتوما غتشوفوا معايا كيف غادي ندير. انا ساليت جيسبر هذاك كيبان لك مزيان. دونك فوالا هذا دابا غتلونو سوا بلي فيتر سوا بلا بانتور دونك اللي بغيتو. داكا يلفو لا بانتور. انا بنتي تستحماق على شحال سميتها لا بانتور. moi c'est la France. انت بغيتي لا بانتور. داكور. دونك فوالا البنات خديت هنايا الصباغه ديالي حطيتها في هاد لاباليت باش تقدر تصبغ. انا لا بانتور اللي كنستعمل فريمون جو سوي ساتيسفيت منها هي هاد لاباليت هادي. ما عرفتش ديالها شنو عمر. المهم هاد لاباليت فريمون لي كولور كتعطيهم هما il suffit ديري غير اون بوتيت كونتيتي تتخليك تلوني بها مزيان. دونك فوالا ماريا. Voilà les filles, Céline a l'activité ديالنا. Vraiment, on a trop aimé l'activité. حتى أنا معاهم. Les enfants ont profité. داروا aussi حتى les empreintes des mains avec la peinture. وخا la peinture vraiment خصك تكوني assistيهم sinon غتولي يولي عندك كلشي مخربق كلشي فيه la peinture و les couleurs surtout غادي يميلونجيوهم la radiation. دونك نوريك هادي فريمون عجبني بزاف. هاد لو طابلو كاع نقدر نشري له ان كادر ونحطوه فيه لانه جا زوين بزاف. هادي جو بونس ديالي ولا ديال ماريا باسكو كل واحد لون بوحديتو. درنا هادي اوسي في انير الى كولوريي لي فورم اللي رسمت له قبايله. Mais la bonne chose, c'est qu'il n'a pas dépassé la ligne, il a dépassé un tout petit peu. Et c'est déjà pas mal. Je suis fière. Je suis fière de mon résultat de Kharjoulia. Mes petits artistes, je nous darou. Voilà.